شنو كنقصدوا بالعائلة المتوازنه؟ Alors العائلة المتوازنه ماشي هي اللي ما عندهاش المشاكل، c'est impossible، حيت المشاكل راه ما خاطين حتى شي واحد. المشاكل بحال قلتي ديك المليحه ديال الحياه، ياك؟ العائلة المتوازنه هي ان كيكون فيها la communication، كتكون فيها الحضور، وكيكون فيها الثقه. Alors العائلة المتوازنه خاص la femme تكون مرتاحة نفسيا، الراجل يكون حاضر physiquement و bien sûr psychiquement aussi، والوليدات يحسوا بالامان. هادشي ما كيعنيش اننا نكونوا parfaits، لا لا، هادشي tout simplement كيعني اننا نحاولوا ما امكن نكونوا مرتاحين في دارنا، نناقشوا، نحاوروا. La communication c'est très important. الدار ديما نديروها في بالنا، الدار راه الجنة ديال الدنيا، يعني خاصنا نكونوا مرتاحين في الدار. الا ما كناش مرتاحين في الدار راه حنا ما عايشينش حياة متوازنه. هذه حياتك، صحة فطوركم. هادي حياتك.